مكسر اصلا. عوف الحكي، انا من اخترناكم، احنا اخترناكم. اكو لواعيب هواي يعرفون يلعبون، لواعيب فرق شعبية، لواعيب اختارون بالاندية، بس احنا اخترناكم لهذا. اولا تلعبون بغيره، خوش خوش تسمعون كلام. اكو لواعيب هواي عفناهم، كلهم عفناهم على صفحة. اليوم اللعب، هاي اللعبة تختلف عن كل اللعبات. اول مرة تصعدون نهائي، ما يخالف، قدمتوا واديتوا، لو حتى تخسرون بارك الله فيكم. بس اليوم نريد شنو؟ لا اليوم جماهير ما نريد فضيحة، نريد لعب حلو، لعب تكتيك، لعب اناقة. ما اريد واحد ها تعال بدل فلان وعلان. انا سمعت حاجة عليكم من هناك، خبروني قال فلان حاطين واحد حاط برو الاخر. هذا الحكي ما اريده. من الطبول ناس قلب ناس على قلب ناس. هذا ثانيا، انا ليش جبتكم انتم ما تلعبون؟ لان انتم تلعبون كله قلب واحد، ماشي؟ التشكيلة هناك راح اسويها وافهم اللي ما يتفهم، اللي هنا حاط حاط شيء. وتحية للسايق داوود.